صباح الأنوار، أهلا بيك في الدرس رقم 3 من دفاع الملك الهندي. بيبدأ طبعا لما خصمي بيلعب الدي 4 برد بالنايت، يلعب السي 4، ألعب الجي 6 عايز أفنكت البيشوب، يطور النايت وعايز يلعب الإي 4، أفنكت البيشوب إي 4 فعلا، ألعب الدي 6 عشان تمهد لي إي 5 أو سي 5 في وقت من الأوقات، وتمنعه من إنه يلعب ال إي 5. وشرحنا كل الأفكار دي في المقدمة، أرجع لها بقى لو أنت لسه ما خدتش المقدمة والدرس الأولاني. الراجل بيطور النايت ببيت، يطور البيشوب وعايز يبيت. دي اي 5 من حضرتي في الدرس الاول، وفي الدرس التاني كان بيبيت فعلا. النهارده مش هيبيت، هيلعب الدي 5 عشان النهارده ميعادنا ندرس افتتاح او بعتذر تفريع بطرسيان. دي 5 بتقولك بشكل مبدئي كده مفيش تطوير النايت بشكل طبيعي للمربع الطبيعي بتاعه، يا هتطور النايت بتاعك بهذا الشكل او بهذا الشكل عشان نبقى متفقين يعني. طيب الراجل دوت من الاخر كده عايز يلعب بي 4، وبعدين ربنا يكرمه ويلعب سي 5 عشان يعمل لي اضعاف. اي 5 من حضرتي، هبطئك، هعطلك، هصعب عليك البي 4. طيب يقول لي انا هجيب النايت اربطه عشان عارف ان انا نفسك تشيل النايت عشان عايز تحرر هذا البدء تلعب الاف 5، فانا بربط لك النايت. امشي. ما بمشيش. ده انت رزل بقى. طور النايت بتاعي برضو بيراقب مربع البي 4، بحاول اصعبها عليك، وبيراقب مربع طبعا السي 5 كمان. يسحب النايت بتاعه لعله عايز يلعب اف 3 مثلا، اف 4 مثلا، هو حر. اطور البيشوب، الراجل يبيت، اجيب وزيري عشان هطوره عبر هذا الوتر. عبر هذا الوتر ازاي؟ ده فيه بدائين، ان شاء الله هتسلك، ما تقلقش، ربك يسلكها. يلعب البي 3 عشان عايز يلعب الاي 3 وبعدين البي 4. طيب ما يلعب على طول دي، ما هو لو لعب دي انا هلعب كده، ولو لعب دي هاكل بالمرور. فهمت القصه؟ فهو بيمهد لها بهذا الشكل. تاتا تاتا. ماشي. اسحب النايت بتاعي، بفتح البيدق، وفي افكار كده لتطويره لمربعات اخرى. طيب الراجل يلعب الاي 3 وبيمهد لسه للبي 4. العب انا الاتش 5 ليه يا عم؟ عايز ايه؟ عايز طور البيشوب، طور البيشوب. طيب انا مبدئيا العب الاف 3، شلت النايت والعب الاف 3. طورت البيشوب بهذا الشكل، طورته بهذا الشكل. مش فاهم عايز تعمل ايه يعني. الراجل يجيب الرخ يقول لي انا مكمل في فكرتي، هلعب البي 4. هديك كش. الرد الصح ان هو يشيل. لو اتغابى مثلا ورجع كده ده غلط، هتاكل وهو هيستعيد. بس الرد الدقيق ان هو ايه؟ يشيل ملكه. طب انا هعمل ايه؟ هسحب البيشوب بتاعي وبصعب عليك البي 4. طيب انا بس صعبت عليك البي 4 برضه عشان نبقى واضحين. انا كنت عيني على هذا البيدق بفكر اخده. الراجل يجيب الوزير يحمل بيدق. منطقي صدقني يا استاذ. اف 5 من حضرتي، هاكل مش هسيبك. اصل لو ساب لي الاف 5 لعب اي حاجه، لو لعب هو اي حاجه هزيح، وهتبقى الدنيا صعبه، وهيبقى الهجوم كاسح وماسح. فهو الراجل لازم يتخلص. شوف بقى، انا بقول لك بقيه الفكره. لو هو ما يعني لو هو لعب اي حاجه كنت هكمل، البيشوب كان هيرجع، هنكسر بهذا الشكل وهكمل في هجومي، وهتبقى الدنيا ايه صعبه يعني. ما علينا. المهم الراجل ما بيعملش الكلام دوت وبياكل على طول. طب انا استعيد بايه؟ بالبيشوب مثلا؟ بالرخ؟ صدقني الاتنين حلوين. لا لا، دي حلوه ولا دي حلوه. امال استعيد بايه؟ بالبيضك. بالبيضك. طب والاضافات يا عم الحاج دي ايه الموضوع ده؟ ايه ليه ده حلو؟ عايز اطور وزيري، مش قلت لك هتسلك؟ سلكت. الراجل يزيح اف 4. اديني مساحه لو سمحت. يوسع، لعله بيوسع لنايت، لعله بيوسع لبيشوب. انزل بالبيشوب بتاعي، والاستاذ على طول يلعب الجي 3. طيب
ههدد الرخ. طبعا هو كان بيلعب الجي 3 ليه ما قلناهاش، بعتذر. كنت انا مهدد البيدق فهو بيحمل بيدق، ماشي. اهدد الرخ، لو هددك كده يرجع عادي، ولو زحل النايت يعني لو عمل كده. بس هي عادة في الماتشات متسجلة اكتر ان هو ما بيلعبش، ما بيهددش البيشوب بتاعي لكن بيشيل الرخ. طيب النايت بتاعي عايز ارجعه لمكانه، لعلي باصص لمربع الجي 4، يقول لي هصعب عليك الامر شويه. كان مهدد طبعا البيشوب فسحبناه، ويقول لي مفيش، ما تجيبش النايت بتاعك هنا لو سمحت. نطور النايت التاني، عايزين ندخله بقى في الجيم، يهددني. لعب اخيرا بقى البي 4 اللي لعبت يعمل بي 4، هديت اتبطيت. طيب النايت يهدد الوزير، ياكل، استعيد. لو اكل بناكل الاول ونهدد هذا النايت، ياكل، استعيد. يستمر التفريق بقى. البيشوب بيهدد الوزير في حماية وزيري، يشيله. طبعا انا بقى بزيح عشان خاطر الرخ ما تاكلش البيضة وتهدد البيشوب بتاعي، فبزيح فياكل بالنايت. يستمر التفريع. طبعا انا مهدد هنا ان انا ممكن اكل هذا البيضة على حس الرابطة، اكل هذا البيضة بالبيشوب بتاعي على حس الرابطة، فالراجل يمنع هذا الامر يعني. طيب طبعا لو اكلت النايت بتاعه جه حمل كلام يعني. يستمر التفريع، وكان هذا اللاين اللي يعتبر الايه الرئيسي جدا في هذا التفريع. تعال نرجع من البداية ونناقش فكرة بسيطة بس عشان خاطر لو لعب هذا التفريع الأقل شيوعا نبقى مدركين. تعال نعيد نقلاتنا في عجالة كالمعتاد. أنا ألعب، الأستاذ يزيح، بلعب الخط الرئيسي، كل اللي فات جاب البيش وربط النايت. طبعا عنده لعبة تانية ممكن يفاجئنا بيها الحقيقة. عنده لعبة تانية إن هو يلعب الاتش 3. والاتش 3 من الآخر الراجل بيمهد في وقت من الأوقات للجي 4. وهتشوف ماتش غريب بقى. احنا متفقين ان جرت العادة في هجوم ودفاع هندي الملك اني بهاجم انا على جناح الملك وهو بيرد الهجوم على جناح الوزير. الراجل ده مقطع بطاقته. هطور النايت، البيشوب بيربط النايت، اشيل وزيري على طول من الرابطة، وبيلعب الجي 4. الله، هو انت هتلعب على جناح الوزير ولا جناح الملك ولا ايه القصة؟ مش جناح الملك يا عم، انا اللي اتفقت اني بلعب عليه. يقول لي ما حضرتش الاتفاق ده الحقيقة، هذا الاتفاق غير ملزم ليه. طيب هسحب النايت، عايز العب الاف 5، بقت صعبة الحقيقة. بيلعب الاي 3. طيب نجيب النايت بتاعنا ونجيب جزر الحصانة في جناح الوزير، يسحب النايت بتاعه، اطور البيشوب، لعبة منطقية، اطور وزيره، لعبة منطقية. لو جبت النايت بتاعي في جناح الوزير عنده بهذا الشكل، لو اكل بستعيد. طبعا البيشوب بتاعي محمي بالوزير ومهدد وزيره، يشيل وزيره من التهديد. العب البي 6، يسحب البيشوب بتاعه، اسحب البيشوب بتاعي، ويلعب البي 4. حضرتك بتلعب على انهي جناح؟ على الاتنين؟ على الوينجين؟ دي حاجه مخيفه جدا. ده مخيفه ولا حاجه، عادي. اف 5 هيعمل ايه يعني؟ اف 3 من حضرته، اطور وزيري، مكمل، انا مكمل عادي جدا، مفيش حاجه مخيفه ولا حاجه. هي فكره بس تبدو انها غريبه. العمود اتفتح للرخ، نشكر الله. ضغط مزدوج على البيدق عنده، هيسيبه. يقول لي احميه بمنتهى البساطه. اسحب البيشوب فتح للرخ، يجيب وزيره بهذا الشكل، اجيب وزيري بهذا الشكل، يبيت عادي جدا، والامور بسيطه والشكل يعني تعادلي وما يخضكش ولا حاجه. تفريع نادر، ولكن من اللي يجب ان نعرج عليه. من اللي يجب دي، من اللازم ان نعرج عليه حتى لا تندهش اذا رايته. تعال نرجع من البدايه وناخد فكره مختلفه، حاجه بسيطه ولكن نبقى غطيناها برضه. واللي هناخده ده يعتبر حل اخر. حل اخر ليه يا عم؟ اقول لك تعالى كالعاده نعيد نقلاتنا في عجاله. يزيح عليا عشان نختار البتروسيان. اتفقنا بقى هنلعب الخط الرئيسي اللي بيبدأ بالاي 5. طب ماذا لو لعبنا النايت اي 6؟ بتختلف الدنيا. بص بقى يا سيدي ما سيأتي
حضرتك اعتبره حل آخر. لو مش عايز تلعبه أهلا وسهلا، ولكن استمتع بيه لكي إيه يعني ينشط ذهنك أو يفتح لك أفكار جديدة. طيب البيشوب وربط نفس النايت وفهمنا أفكار هزيح مكمل في الربط. النهاردة بقى هنكمل إزاحة على حضرتك. اديني البيشوب يلعب هو الاتش 4. الراجل ما بيتش وبيقول انا بفكر افتح العمود والرخ عندي تهددك وكلام كبير كده. هتعمل ايه يا عم؟ ولا يهمني، اديني ومهدد الرخ. تهدد مين يا عم؟ هستعيد هاكل. يقول ده انت قلبك ميت بقى، انا فاتح العمود. طور وزيري اديني البيدق وكش. مفيش بيدق يا استاذ، زحنا البيدق في حماية البيشوب والوزير والدنيا تمام. طيب اطور البيشوب بهذا الشكل، يجيب وزيره في وش وزيري، وانا الحقيقة اشوفها فكرة كويسة اني اكل وعاك تستعيد. فانا اجيب البيشوب بتاعي في مكان مفتوح والدنيا جميلة، الملك بتاعك يمشي وتفريع اقل تعقيدا. ولكن حضرتك تبقى فاهم فكرته برضه، حتى لو ظهر ليك ما تستغربش وما تستعجبش. تعالى نرجع من البداية وناخد فكرة بقى ايه اخيرة، وتعالى نعيد نقلاتنا في عجالة عشان خاطر ابيت. يطور هيبيت E5 مني. لا ما ببيتش، ده كان في الحلقة الأولى والتانية. أنا هزيح عشان بتروسيان، ده احنا عيوننا الحاج بتروسيان. مكملين في الحل الآخر اللي يبدأ بنايت E6. الراجل لعب في الفترة اللي فاتت إيه؟ هذا البيشوب وهذا الربط. لا هو هيشيل النايت المرة دي. إيه بتمهد للإف 3 يعني؟ ماشي، هسحب النايت بمهد للإف 5. ما أنت مش رابطني بقى. اتش 4 حضرتك مفنكت البيشوب، لعبت جي 6. عايز افتح عمود عليك، ما بيتش الرخ. اف 5 مني، ما بنخافش. مكمل. هتعمل ايه حضرتك؟ هل تقفل البوزيشن؟ هل تتجاهل مثلا وياكل في حضرتك تاكل؟ هتعمل ايه؟ لا الحقيقه احنا مش هنعمل كده خالص. ما هنعمل ايه؟ هناكل. تاكل؟ طب ما هو كمان هياكل. مش غريبه انك تاكل كده؟ ولا غريبه ولا حاجه. هطور النايت بتاعي الاول، يطور النايت بتاعه. اكل استاذ ياكل. اكل وهدد النايت. النايت يمشي وهو بيهدد البيشوب. سحبنا البيشوب بتاعنا وكله في الامان. ياكل ولا يهمنا. نطور النايت بتاعي. شايف البيشوب بتاعي باصص على مربع مع النايت، باصين على مربع السي 2. واوعى الفورك يا عم الحاج. مفيش فورك ولا حاجه ان شاء الله. على فكره الانجن بيقول لك اللعبه دي لعبه حلوه، بيقول لك هذا الامر يعني. ولكن بيت وانا انزل بالايه، بالنايت بتاعي. المفروض حضرتك تاكل، انا اكل. الانجن بيقول لك العب هذه اللعبه، ولكن تقول لي لا مش عايز اخسر الرخ. مش انا مش مخ انجنز يعني. يشيل الرخ، تجيب وزيرك في تهديد، يهدد هو كمان. اكل يستعيد الرخ. تيجي الراجل بقى يمنع اي تهورات من عندنا، نرجع الرخ تاني يحمل بيضك. بيضك مكان محمي الوزير بس ماشي. تكسر يا ابو الحاج، نكسر. نهدد يشيل من التهديد يعني. اند جيم بقى ما نرجعوا بيه، تسلم من التكسيرات مثلا المحتملة او ما نشغلش بالنا. هذا الامر مش موضوعنا. وكانت هذه فكرة اخرى مع هذا البتروسيان. اتمنى تكون استفدت واستمتعت بالدرس بتاع النهارده. سبسكرايب لو مهتم تشوف باقي السلسله. اللي اشجعك تحب يعني، بص مش هقدر اقول لك تحبها ولا لا، قد تكون انت كاره لهذه التعقيدات اللي بتنتج عن دفاع الملك الهندي. ليست كل الافتتاحيات صالحه لكل الناس حتى على مستوى ابطال العالم. من الطبيعي ان شخصيتك تميل لبعض الافتتاحيات وتكره افتتاحيات اخرى. هذا امر وارد جدا. استعرض، افتح البلاي ليست في القناه تلاقي فيه افتتاحيات مختلفه. اللي تحس انك لاقي نفسك فيه مستريح معاه العبه.
اللي ما تلاقيش نفسك فيه خلاص ما تجبرش نفسك عليه يعني، حتى لو كل ابطال العالم تبنوه انت مش حابه، انت بتلعب عشان تخرج تنبسط وتستمتع. سبسكرايب لو مهتم تشوف باقي السلسله. اشوفك الحلقه الجايه على خير وسلام.